السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال يا ربي. وصفتنا اليوم كاب كيك، كيجيو زوينين، كيجيو هشاش، طريقتهم سهلة التحضير، ما فيهمش مقادير كثيرة، والكريمه ديالهم حتى هي كتجي زوينة واقتصادية ولذيذه. نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. المقادير عندنا جوج بيضات، نص كاس تاع سنيده، ونص كاس تاع الزيت، وكاس تاع الحليب، وجوج كيسان تاع الدقيق القمح الكامل اللي بالنخاله ديالو. عندي هنايا بنانه، وعندي flan ديال البنان، وعندي هنايا sachet ديال الكاكاو من فئة 7 غرام، وجوج ساشيات تاع خميره الحلوى 16 غرام. عندي هنايا الكاس تاع العصير غندير فيه جوج بيضات، وغندير فيه كاس تاع نص كاس تاع سكر سنيده، وغنطحنهم تذوب السنيده وتنسجم مع البيض، عاد نزيد عليهم المكونات الاخرين. غنزيد عليهم نص كاس تاع الزيت وكاس تاع الحليب والبنانه والفلون والكاكاو. كنتمنى تجربوهم، كيجيو زوينين وكيجيو هشاش وصحيين، ما فيهمش كاع الدقيق الابيض، كيتصاوبوا غير بالقمح، الدقيق القمح الكامل، كيجيو زوينين وصحيين. صافي غندير المكونات وغنطحنهم، طحنوا مزيان. صافي هنايا غنطحنهم، طحنا، وغنزيد هنايا جوج كيسان تاع الدقيق القمح الكامل. منين نبداو كنخلطو في الكيك ديالنا نكونوا مشعلين الفران يكون سخون. صافي هنايا زدت الدقيق، زيد الخماره، وما نطحنش بزاف، كنطحن في هاد اللحظة كنطحن غير شوي صافي حتى ينسجم لينا الدقيق مع المكونات الاخرى. صافي ونحيدو. هنا عندي المول، هنا عندي المولات هاد الصغار، ما صغارش بزاف وما كبارش بزاف، دهنتهم بالزبده ورشيتهم بالنخاله اللي غربلتها من هذاك الدقيق ديالها، وخليت غير النخاله ورشيتهم بها. صافي ونفرغوا الخليط، تيكون على هذا القوام، كيكونش عاقد بزاف، يكون في القياس. صافي كنديروهم في النص، كنعمروش المول بزاف. انا جاوني على 9، اما الا كانوا دوك المولات الصغار راه يجيكم حتى على 12. صافي درتهم في اللاطه ودرتهم في الفران على عافية متوسطه. انا خداو ليا في الفران 10 دقائق طابو، كياخذوش الوقت بزاف، كيجيو زوينين وكيجيو هشاش. الكريمة ديالنا عندي هنايا جوج كيسان ديال الحليب، عندي جوج معالق ديال الدقيق الابيض. بالنسبة للدقيق الابيض درت انا جوج معالق، غير وحده ما تصوراتش ليا، ودرت جوج معالق ديال سنيده. صافي كنخلطوا الخليط مزيان، كنزيدو عليهم واحد نص معلقه ديال الفلان ديال درهم. بغيت انا غير الكريمة باش تجيني صفرة، ما تبقاش لي بيضة تولي صفرة، تعطي لون زوين. صافي كنحركوا الخليط مزيان، كنديروه فوق البوطه وكنستمروا بالتحريك حتى كيطيب معنا الخليط. طيب الكريمة مزيان، كنزيد عليها هنايا معلقه ديال الزبدة وثلاثة القطع ديال الشكلاط كالا، كنحركو حتى كيذوب هذاك الشكلاط. صافي وندوزو نزينو الكيك ديالنا من الجناب. انا عندي هنايا العسل، كندهن الجناب ديالهم. الا كانت عندكم المربى ديروها. ما كنكثروش العسل بزاف، غير واحد شوية باش يلصق لينا الكوك. تزيين بسيط. صافي كنستمروا بحال هكايا حتى كنكملوا الكمية اللي عندنا. صافي كنفرغوا هنايا الكريمة تكون مازال سخونة. صافي حتى كتبرد مزيان فوق الكيك. تزيين بسيط وساهل واقتصادي، وكيجيو لذاذ وكيجيو زوينين. واللي شاف الفيديو وكان باقي ما مشتركش في القناة يشترك ويدير لايك، الله يجازيكم بخير. ونفتح معكم وحده من الوسط تشوفوا القوام ديالها كي دايرة. كيجيو مجعبين من الداخل وكيجيو خفاف. كيجيو على هذا القوام. كيجيو زوينين وبالصحة والراحة. إن شاء الله الفيديو القادم إن شاء الله.